السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. النهارده هنعمل بقى شوية قرص فلاحي كده بالسمنة، والسر في معلقة واحدة هتقلب لك السمنة النباتي بسمنة فلاحي. شايفة الجمال؟ شايفة الاشكال؟ شايفة الالوان؟ 7 اشكال بعجينة واحدة بس. يلا نبدأ بسم الله على بركة الله. المقادير بتاعتنا: معايا هنا كيلو من الدقيق منخول، وده للعلم دقيق بلدي، مش عامله بدقيق الفاخر اللي هو بتاع الحلويات. نزلت عليه كده ب3 معالق سكر، ومعلقه ريحه القرص او المحلب او ريحه الكحك، يعني يعني زي ما تسميها بقى. وحطيت كمان عليهم كيسه خميره وقلبتهم كويس جدا زي ما حضرتك شايفه كده. معايا كمان هنا معلقة من السمسم المحمص، بتدي ريحة جميلة كده وبرضو شكل جميل للقرصة. زي ما قلتلك السمنة النباتي اهيت. هعمل ايه بقى علشان هي تتحول كده البلدي؟ معايا هنا معلقتين قشطة من وش اللبن. السمنة ما نشغلياها، ما تقدحيش السمنة عشان ما تقعدش تحرق على القلب. السمنة هنا انا كنت مسيحاها فقط، يعني يا دوب فكت، ونزلت عليها بمعلقتين القشطة دول. حولوها يعني خلوها بلدي بلدي، يعني تشم الريحة. بسم الله ما شاء الله تبارك الله بلدي. نزلت كده، ده 400 جرام سمنه، 400 جرام سمنه على الكيلو. الكيلو بياخد 400 جرام سمنه. وزودت عليها كمان معلقتين من القشطه. هبس كده السمنه في الدقيق في المكونات اللي انا نزلت بيها. هفضل ابس كده لحد ما احس ان الدقيق كله اتشرب السمنه والقشطه بتاعتي. كده تمام. انا حاسه ان هو تمام واتظبطت معايا هنا كوبايه ونص من المج، معيار المج. دافيين، لبن دافي مش سخن قوي بيلسع الايد، لا، لبن دافي. نزلت بيه كده واحده واحده، وفضلت اعجن اعجن والم في العجينه بتاعتي. بس مش هفضل اعجن بقى والت في العجينه عشان ما تنشفش وتعضم معايا. انا عجنتها كده لحد ما لمت تمام. وحسيت ان هي بقت طريه كده معايا وملمسها جميل واخدت قطعه اختبرتها لقيتها مش بتشقق من الجناب. فكده عرفت ان هي تمام، صالحه للتشكيل. زي ما انت شايفه كده العجينه بقت معايا زي الملبن. هنقلبها كده قلبتين، نخرج كده بقى ايه الهواء اللي فيها، وكمان بدها طراوه. هناخد كده العجينه بتاعتنا ونغطيها لمدة 10 دقايق بس. وهبدأ تشكيل فيها خلال أصلا فترة التشكيل هتكون خمرت شوية. معايا هنا كمان قالب من العجوة وحطيت عليه معلقتين زبدة، وأخدتهم على النار 3 دقايق بس كده بقت معايا زي الملبن. بعد 10 دقايق كشفت كده على العجينة بتاعتي لقيتها كده تمام. مش لازم تخمر وتعلى معاكي قوي. انت على ما تشكلي صينيتين هي هتكون خمرت اصلا في ايدك، فهي مش هتستحمل. هجيب صينية كده واحطها جنبي، واجيب اول قطعة عجين لاول شكل ونبدأ نشتغل. انا فردت كده كيس من اكياس التلاجة، فتحته وفرشته كده على الرخامة بتاعتي. وعادي تقدري تشتغلي على الرخامة عادي، العجينة ديت مش بتلزق خلاف عجينة الفطير. خلاف عجينة البسكوت مش هتلزق معاكي، بالعكس هتبقى سلسة كمان. هفضل كده اشتغل بالنشابة، اعمل شكل كده مربع. هفرد العجينة واعملها كده ايه مربع علشان احشيها العجوة، واوريكم هعمل بيها ايه. تمام. هبدأ كده اخد العجوة بتاعتي، شايفة العجوة اصلا ماشية في ايدي زي السكينة في الحلاوة بالظبط. زي ما قلت لكم قالب العجوة تحط عليه معلقتين زبدة وعلى نار هادية كده، وفضلت ايه اضغط بالشوكة لحد ما طرت معايا. عملت كده رول بالكيس، فضلت الف رول، وقسمت الرول ده 2 علشان انا لو عملت القطع دي كلها تبقى رول تخين جدا سميك جدا. و... وانا مش عايزه كده، مش هيبقى رول بقى قرص، ده هيبقى رول سينابون.
واخدت القطعة التانية عملتها كده رول برضو، بس انا بططته ليه؟ لان ديت انا هعملها زي المنين كده بالظبط. تمام. ده المنين كده بالعجوة، جميل جدا وكان هش جدا. ولسه هيعلى كمان، مجرد ما هيدخل الفرن القطعه اللي انت شايفاها صغيره دي هتعلى معاكي. تقدري بقى تعملي لها شكل جمالي كده، يعني تقدري تدخليها الفرن على ما هي كده. انا برضو بحب احط كده التيست بتاعي، جبت المنقاش وحبيت بقى اعمل كده شغل العيد وافتكر كده ايام العيد، وقعدت انقش كده واهبد اي حاجه على على المنين بتاعي. المهم ان هو شكله بقى حلو. مش معنى ان انا بعمل قرص هتبقى خلاص هي شكل القرصة التقليدية، لا، ما انا اشكل وافنن كده علشان يبقى عندي بدل الشكل 2 و3، وابسط برضو الولاد وابسط الضيوف، يعني لازم ادلع اللي حواليا. وده الرول التاني قطعته كده قد عقلتين من صبع ايدك المقاس. وهبدأ كده ايه، انا عايز ازين وشها بالسمسم. اخدته كده دهنته باللبن، نزلت في اللبن ونزلت في السمسم وضغطة بسيطة وعلى الصينية. كل لما اعمل حاجة بشيلها واوديها على الصينية على طول. هجيب بقى هنا بقى ايه الشكل التاني. هجيب قطعة كده وانزل عليها بالنشابة لحد ما اعملها كده شكل دايرة، وافرد فيها العجوة، وارول بقى بايدي. شوف انا شغاله دلوقتي على الرخامه مفيش حاجه لزقت، شلت الزوايد، انا مش عايزه الشكل اللي انا بعمله يبقى ضخم، فانا بشيل الزوايد وهقوم مقفله كده بالطريقه ديت. دي كحكايه كده برضو او قرصيه، بس انا ده النوع ده من انواع الكحك يعني. شفتها انا الجزائريين بيعملوها فعجبني الشكل فقلت اجربهم، يعني مش عيب يعني، كلنا بنتعلم. وعملته بصراحه كان شكله حلو قوي. وزي ما قلت لك في ناس ما بتحبش الكحك بالملبن او اي مخبوزات بالملبن، فشكلي بالعجوه براحتك زي ما انا بعمل كده بالظبط. اخدت كوره تانية كده واخدت قطعه من العجوه بتاعتي وقفلتها كده بقجه وبططت عليها، ودي كانت القرصه التقليديه بتاعتنا اللي احنا واخدين عليها. هناخد كمان واحده زي ما انت شايفه، وزي ما قلت لك ديت القرصايه التقليديه اللي احنا واخدين عليها. طيب انا عاوزه بقى ايه احرف شكلها شويه، فانا هاخدها كده وانزل بيها في اللبن بتاعي وبعدين انزل في السمسم، بتطلع شكلها تحفه. نعمل كمان الشكل المدور تاني عجبني وقلت اجرب كمان واحده. بص انا بقفلها ازاي، انا بدخل البوزين في بعض وبقوم ضغطه عليهم كده بالمنقاش، خلاص اتقفلت معاك عمرها ما تتفتح في التسويق ابدا. شايفه بسم الله ما شاء الله تبارك الله، العجينه مثاليه جدا حلوه جدا وطريه، وفرطت معايا يعني تقريبا كيلو الدقيق ده بيرمي لك 3 كيلو او 2 كيلو ونص. كمية لا بأس بها تفضل عندك برضو الافطار بالليل كده جنب فنجان شاي، بتبقى لذيذة قوي في الشتا دي الوصفات الشتوية بقى اللي تدفي بجد. بصي بقى الشكل اللي هو الرابع ده هنعمل بيه كحكايه. زي ما انا قلت لك في ناس مش غاويه الكحك بالملبن، فانا قلت العجينه طريه معايا كده ودايبه دوب، ليه ما اعملش كحكايتين من نفسي. بص بقى النقشه الجميله دي نقشه كرو، نقشه سهله جدا وحلوه ان شاء الله كده. في العيد هنبقى نعمل شويه نواعم. القرصه اللي انا المقادير ديت بتاعت القرص الناعمه. لو انت عاوزه القرصه تبقى خشنه شويه معاكي او بتقرمش قوي زياده عن اللزوم، هيبقى بس 300 جرام من السمنه. انت عاوزاها دايبه زي ما انا عامله كده، هتحطي 400 جرام من السمنه وعليهم معلقتين كبار مريانين من القشطه، والقشطه اللي كانت متاحه هي من وش اللبن. شايفه بقى بسم الله ما شاء الله
ده شكل تاني من الكحكايه. انا ببقى مستمتعه جدا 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 وانا بعمل اي مخبوزات، بالذات لما بيكون فيها حاجه داخلها نواعم من بتاعه العيد. حس كده بروحانيات بقى العيد ورمضان بقى والايام الجميله دي كلها. وكمان انا كنت عامله الفيديو ده متاخر جدا، فالريحه بقى كانت ماليه الشقه و يعني حاجه كده جميله، يعني دفى بصراحه. اجمل حاجه في الدنيا هي الخبيز والحلويات. هناخد بقى كمان شكل تاني كده. دي قرصة عادية، بس انا عملتها كبيرة شوية عن التانيين. بص شكلها عامل ازاي، حلوة قوي. وانا دخلتهم بقى الفرن كده، كنت مسخنه الفرن قبلها على نار متوسطه. بص بقى طالع لونه جميل ازاي. انا كنت فاتحه من تحت وبعد كده قفلت من فوق. لو انت فرنك بيشتغل من فوق وتحت هيبقى تمام. انا فتحت من فوق وتحت واحمروا كده زي ما انت شايفه. يا رب بقى الوصفه تعجبك، وما تنسيش اللايك والشير والاشتراك عشان يوصلك كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.